عمركم تسمعوني كنتقد ولا كنبخس السلعة ديال شي واحد، ولكن اليوم غنعاود لكم شنو وقع ليا وصافي. جات واحد السيدة قالت لي ولدي تبارك الله عليك، جابت لي تويب فحال هذا تقريبا، قالت لي بغيت ليه قميص. مشيت كنقاد ليها في القفطان، وجدتو قاديتو، ما غادي نعطيه ليها كنقلب يديا كنلقاهم كاملين صباغه، كنلقى يدي كاملة صباغه. سولتها بشحال خديتي هاد التويب، قالت لي 800 درهم. تشوكيت. ها انت اختي la chouache l'original، شوفي معايا اختي التويب كيفاش داير، كنعطيه لك ب 500 درهم اختي. شوفي معايا اللوانات كيفاش دايرين فيه، كاين هذاك bleu pétrole، كاين هذا فيه ال rose، ها هو. ما عليك اختي الا تسكريني وتصيفطي، الكمية راه قليله، هادشي راه ما فيهش بزاف. وكاين هاد ال vert هذا، شوفي معايا اللوانات اختي كيفاش دايرين، بشحال؟ ب 500 درهم اختي، 500 درهم. وإلا وصلك وما عجبكش بيعو مقال، بيعو تبدال اختي، يمكن لك تبدليه، يمكن لك ترديه لينا وتاخذي الفلوس ديالك، ما كاينش مشكل اختي، كنصوروا بوجوهنا باين، و l'adresse ديالنا راها معروفة، اللي بغات تجي تزورنا وتشوف وعاد تاخذوا مرحبا والف مرحبا. تصيفط ليا message في الواتساب، نصيفط لها اللوينات واضحين مزيان، ومرحبا والف مرحبا. العبار ديالو 3 متر ونص على متر ونص، ديري بها اختي تكشيطه واعرة، والثوب راه ما كيبينش الفوقاني، ديري به قفطان مبطن واعر.